السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم جبت لكم هذه الوصفة التقليدية اللي هي شوربة الفول اليابس نتاع أجدادنا أمهاتنا ربي يرحمهم تاع زمان. كانوا يقدموها لنا بزاف في فصل الشتاء، للزكام السعلة الكحة. راح تساعدنا بزاف. اللي هو الفول اليابس هذا المعروف، معروف يعني بفوائد تاعو. هنا عندي حوالي كاس فول يابس. هنا ايضا في طنجره عندي بصله مرحيه، عندي سنينه ثوم والمغرفه كركم وربع مغارف زيت الزيتون، فلفل احمر درسه، فلفل احمر ايضا حار، بلا ما ننساو الملح. يعني هنا التوابل اختياريه، المهم ما نديروش الطماطم المعلبه. نقلوا البصل والثوم وباقي التوابل، نمرقوا شويه حوالي لتر تاع الماء، نغسلوا الفول تاعنا مليح ونفرغوه على هذاك المرق. واذا كان ما طابلكمش تقدروا تزيدوا تغلوا الماء وتضيفوه، ما لازمش تضيفوا الماء بارد، وتخلوا الطنجره تاعكم طيب مع راس فلفل حار او زوج. هذه الوصفات تتكل بيان سور حاره. ونخلو قلنا الفول تاعنا يطيب مليح. لما يطيب ميكسيوه او تناولوه كما انا نتناولوه كما هكذا، وبالصحه والشفاء للجميع.